هذا صاحبنا برهون. اي مو مرهون الاصلي. لا حجي لا، طعنتني بقلبي. بدي كذا بالصحراء انا يعني بدي احكيها ما اقدر اكمل. مرهون الاصلي صار قريب عليه، تقول يا الجبل رفسه على قفاه. الله يرحمه، انا راسه دفنته. جمل؟ شوف هذا الجبل لك بابا المرهون. حامض حلو غدا 7 بتوقيت بغداد على MBC العراق وشاهد. رمضان يجمعنا.